السلام عليكم اخواني واخواتي، اخوكم محمد صالح، شركة الاتحاد العقارية في تركيا سكاريا واسطنبول. كما عودناكم ان شاء الله دائما نقدم لكم افضل العروض في سكاريا واسطنبول. اليوم عندي عرض شقة صفر للبيع، عمر البناء 3 سنوات، شقة صفر ما مسكونة نهائيا. هذا البناء امامكم، كراجوك، طابق ثاني، مصعد موجود. تفضل يعني. طبعا هذا مدخل البناية مثل ما قلت عمر البناء 3 سنوات. تفضل، مصعد موجود، ابقوا يعني راح نصعد لي فوق. وهاي حاليا احنا ان شاء الله هسه حاليا هاي المصعد وهاي الشقة. تفضل ويانا. هاي بسم الله ما شاء الله، هاي بداية مدخل الشقة. هاي عندنا حاليا الان هاي التواليت الشرقية، وهاي عندنا الحمام مع مقعد غربي. هاي هنا عندنا حولي وخزانة، وبالنسبة للغسالة تكون هنا. هاي الغرفة الأولى، هاي بالكون موجود. تفضل يعني. هنا عندنا غرفة الأولى، المساحة الإجمالية مع البالكونات 935 متر. وهاي هنا الغرفة الثانية، صور الغرفة الثانية. شقة صفر، شقة مسكونة نهائيا. تاريخ إنشاء البناية 2020. هاي عندنا الغرفة الثالثة. وهنا عندنا المطبخ، صور المطبخ. هنا عندنا الصالة، هاي الصالة مالتنا، وهذا البالكون الثاني اللي هو من ضمن الصالة. طبعا إطلالة جميلة ومعروفة بالنسبة لكوروجوك، منطقة كلها جديدة. هاي صالة مالتنا ما شاء الله واسعة، مثل ما قلت ثلاث غرف وصالة ومطبخ وحمامات عدد اثنين وحولي وخزانة خاصة بالغسالة خارج الحمام. تحياتي للجميع، أخوكم محمد صالح. تفاصيل الشقة إن شاء الله أسفل الفيديو. تحياتي.